ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. أولا يذكر الإنسان أنا خلقناه من قبل ولم يك شيئا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. الله يبدأ الخلق ثم يعيده ثم إليه ترجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. سيروا في الأرض ثم انظروا كيف كان عاقبة المكذبين. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.